par exemple توقع بعيد الشر accident، هاي تقلب عنده. هذا servitude، هاك شوف servitude، هاو servitude نتاع الاخر. هذا ريبنا مخرج. يا رئيس البلدية نحو الحيط هذا يدني يخلي la servitude، سبحان الله يوم ما تجيش. ولو كان رزقو يا خويا كيفاش شراه باش يشري la servitude نتاع الطريق باني فوق القصبة. ها ولا كان السكان هنا قال لك كاين القصبة، ها حق يدي حقه يا خويا، اعطيه حقه وقول له يرحم والديك واسمح لنا. صح ينحي لينا الحيط من فوق القصبة ومن فوق الاخر. ما يديش. شوف هاي لا خلاص ما طبقها يا طبقها المدير، طبقها انت، طبقها انت تقول لي واش كاين. طبقها، اعطيه حقه يا خويا ونحي حق الدولة وحق المواطن. وين كاين الماء، وين كاين l'électricité، وين كاين الاخر، وين كاين les réseaux، نحي تجيبني فوقهم. كيفاش انتم تعطوا رخصه بنا السيد رئيس البلدية وهو باني على les réseaux؟ هي ما نحيها، هاي قاولوا نحيها. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.